السلام عليكم اخواتي، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. فان شاء الله تكونوا دوزتوا ايام ديال العيد والعطله بخير وعلى خير. فهاد الفيديو ان شاء الله غتكون مختلفه على كاع الفيديوهات اللي في القناه. فغنوريكم واحد التطبيق اللي كنخدم به الفيديوهات ديالي، فصراحه هو رائع جدا وكنصحكم به. هذا ماشي اشهار، ماشي حتى شي حاجه، فانا حبيت فقط باش كنشوف دي جروب كاينه فيهم كيسولوا على التطبيقات اللي يكونوا ساهلين في الخدمه. فهذا افضل تطبيق انا جربته صراحه، جربت شي 3 ولا 3 هكاك 4 اللي جربت. فهذا هو اسهل تطبيق تخدموا به المونتاج في البورطابل. فانا كنهضر على التطبيقات اللي في الهاتف. فهذا التطبيق سميتو فيلمورا جو، وصراحه كاينين جوج، كاين النسخه الخاصه بالحاسوب وكاينه النسخه الخاصه بالهاتف اللي هي هذه، وفيها دوك الشريطات الحمرين. اما اللي فيها الشريطه الزرقين هذيك خاصه بالبيسي. فان شاء الله غنوريكم كيفاش تخدموا او تصاوبوا الفيديو ديالكم. فالابليكاسيون هي هذه سميتها فيلمورا جو، وحيت انا ديجا مانستالياها غديروا غير فيلمورا جو كما كيبان لكم على الجهه اليسريه في التحت. فيلمورا جو اللي غديروا، وكاينه النسخه ديال البيسي وكاينه النسخه ديال الهاتف، هي هذه اللي جو مكتوبه بالحمراء والاخرى مكتوبه بالازرق. فاول حاجه ملي كتانستاليوها كديروا اغري او موافقين، كديروا موافقه على داك الشروط اللي كتعطى لكم. و حيت انا ديجا فايت لي خدمت بها عندي هنايا مي بروجي سوفيغاردي دوك الفيديوهات اللي ديجا مونتيتهم. او نتوما كاول مره غتستعملوها غتكليكيو على ديك البلاصه اللي فيها بليس او زائد، غديروا كريي اون نوفيل فيديو. من بعد راه كيتيحوا عندكم لي شوا، الا بغيتو ديروا غير الصور وموسيقى ولا شي حاجه، الا بغيتو ديروا لي فيديوهات راه كلشي كاين هنايا. شي فيديو انستاليتو، شي فيديو شي فيديو تيليشارجيتوه اللي بغيت نقول، ولا شي فيديو من الكاميرا، وحتى الصور كيما غايبان لكم هنايا. كاينين هنا دوز فوتو اللي ديال فيلمورا، خاصين ديال فيلمورا. حنايا غرضنا اننا نصاوبوا فيديو شي فيديو صورته وبغيت نمونطيه ونلوحو في اليوتيوب. الوغ اول حاجه كنختاروا الفيديو. مثلا انا هنايا عندي شي فيديوهات ديال البحر، فكنت صورت واحد الروتين ديال نهار الحد فين دوزتو، كيفاش دوزتو. فهنايا غايبان لكم هذا هو. كنكليكيو على الفيديوهات اللي بغينا وكنديروا ادد، يعني كنختاروهم كنلوحوهم في ديك البلاصه اللي بغينا يتجمعوا فيها. نتمنى تفهموني، راه هادشي راه ساهل ما فيه حتى شي حاجه. كنديروا الروتور، كنبقاو نزيدوا في الفيديوهات حتى نجمعوهم كاملين كما كتشوفوا. ما غاديش نزيدهم كاملين حيت كيتعطلوا شويه ملي كيتشارجاو. هذا هو اخي بحاجه في هاد لابليكاسيون، كتعطل شويه بين ما يتنزلوا في ديك البلاصه. من بعد ما كتختاروا نتوما الفيديوهات اللي بغيتو فكنديروا سويفون باش يتشارجاو لينا. وهنايا راه بداو كيتشارجاو في ديك البلاصه. فاش غنمونطيوهم نخليوهم يتشارجاو، كياخذوا شويه ديال الوقت ونرجع معكم باش نكمل معكم الفيديو. دابا راه بداو كيتشارجاو واحد بواحد. وهذا اللي خايف هاد لابليكاسيون كلشي فيها زوين الا هادشي ان ملي كتشارجاو الفيديوهات كياخذوا وقت طويل، ولكن معليش.
وملي تشارجاو ها هما دهو. انا درت 4 ديال المقاطع مفرقين صراحه، ما فيهمش مده طويله. المهم انا غنوريكم وان شاء الله هذا الفيديو ننزلو من بعد. فالا بغيتو هنايا ترتبوا، الا ما كنتوش مرتبين دوك الفيديوهات ملي اختاريتيهم ماشي مشكل، كاين فين غترتبوهم. كنبقاو نضغطوا هكايا على هذا على المقطع، وكنبقاو نحركوه لديك البلاصه اللي بغينا. مثلا انا هنايا غنخليه هنايا. وباش ديروا لا ميوزيك لا فيديو ديالكم فكتجيو هنايا على على الجهه اليمنى، كاين تما لي تيم، كاين لا ميوزيك، كاينه ترانزيسيون، كاينه الفورما او موديفيكاسيون. فلا ميوزيك كديروها من تما، كتوركوا على لا ميوزيك وهنايا كديروا، حيت انا ديجا اختاريت هذه فغنوريكم من الديبار كيفاش. فكاينه ديك القضيه ديك اللعيبه ديال بلاص من تحت ديال لا فيديو كتوركوا عليها كيخرج عندكم العناوين ديال المقاطع ديال الموسيقى اللي بغيتو، ولا بغيتو نتوما ديروا شي موسيقى اللي اكيد بدون حقوق ديال الطبع والنشر فكتيليشارجيوها. نوريكم كيفاش تغاتيليشارجيوها من مصادر او من سناب تيوب، نوريكم حتى هو كيفاش تشارجيوه. فإلا بغيتوا ولا كتهتموا بهذه المواضيع قولوها لي في الكومونتير، وان شاء الله نجاوب ولا ندير لكم فيديو نشرح لكم كاع هذا الشيء. واخا يلاه باديه ولكن عندي شي معلومات بساط بغيت نوريهم للناس الجداد في هذا الدومين. فنرجعوا المهم باش ديروا موديفيكاسيون ديال لو كليب او لا فيديو، كتجيو لهنايا مثلا غنقص الصوت. مثلا راه كتزيدوا هادي بحال هكا كتخليو. المهم موديفيكاسيون راه كاينه هنايا، كديروا اوكي. وهنايا الصوت ديال لا فيديو الاصليه كتحيدوها من هنايا. كاينه لا فيديو، كاينه لا ميوزيك، وكاينه هذيك ديال التسجيل. كنجي لهنايا كما كتسمعوا دابا، راه هذا الصوت ما كتسمعوا حتى شي حاجه. كتحيدوا الصوت. كاينه لا ميوزيك حتى هي كتحكموا في الدرجه ديال الصوت ديالها، تسمع مزيان ما تسمعش مزيان، تكون غير شي شويه. اي حاجه درتوها كديروا ليها اوكي باش تحتفظوا بها. وهنايا بامكانكم تسجلوا على ولا تعلقوا على ديك لا فيديو. هنايا ملي كتوركوا عليها راه كتبقى تخدم هكا. فوا تشوفوا داك السطر الزرق راه كتعرفوا بلي راكم كتسجلوا. وكاين شي حوايجات اخرين، كاينه هنايا لو تيتر ولا ميوزيك حتى هي نوريكم فين كاين موسيقى اللي كتقترح عليكم الفيلم راه جو بحال هادو. انا عندي هادو، وكاين عاوتاني هادو شي وحدين كتيليشارجيوهم. انا ديجا شارجيتهم غير من التطبيق. اون فوا كتبداو انكم تشارجيو التطبيق واول تخدموا به راه ملي كتوركوا على لا ميوزيك كيتيح عندكم انكم تيليشارجيو الموسيقى عفوا. وكاين عاوتاني الامكانيه انكم ديروا الموسيقى اللي بغيتو نتوما، ولكن اكيد الا كنتو غتلوحوا الفيديو في اليوتيوب فضروري ما يكونش عندها حقوق الطبع والنشر. فملي كتشارجيوها من واحد البلاصه الا بغيتو نوريها لكم كيفاش تشارجيو الفيديوهات ولا الموسيقى بجوده عاليه من واحد التطبيق زوين غنوريه لكم. فديك الموسيقى اللي شارجيتوها او اللي عندكم في البورطابل كديروا الشوا ديالكم. مثلا انا غنختار هذه، كندير اوكي وكنجي هنايا كنحدد المده ديال الموسيقى، واش بغيتها تكون في الاخر في الوسط في ملي كنهضر يعني، حيت كاينين دي فيديوهات كديروا لهم الموسيقى وانتم كتهضروا ولكن ديك الموسيقى كتنقصوا ليها الصوت. فمن هنايا كتحددوا واش في المقدمه في الوسط اللي بغيتو وصافي. دائما كنقول لكم خصكم ديروا اوكي باش تحتفظوا بدوك المودي او ما عرفتش شنو نسميوها، بدوك موديفيكاسيون اللي درتو. ما بغيتش نخلط العربيه والفرنسي. المهم نتمنى ان الفيديو تكونوا فهمتوه، وان شاء الله كاينين شي حوايج اخرين مثلا انكم ديروا العنوان ديالكم او اسم القناه في التحت ديال الفيديو. اللي بغيتو ديروا شي صوره وانتم كتهضروا تبينوا شي صوره مثلا على
شي موضوع كتهضروا عليه وبغيتو تبان الصوره ديال داك الموضوع، فحتى هي بامكانكم ديروها غير من فيلمورا. واشياء نتمنى انكم تخليو ليا تعاليقكم الا بغيتو نتحدث لكم اكثر على هذا التطبيق. فهذا الشيء ماشي اشهار، ماشي حتى شي حاجه، وانما بغيت نوري الناس اللي بغاو يديروا مونتاج في هذا التطبيق، فهو اسهل بكثير من التطبيقات الاخرى. الا كنتوا اول مره كتشاهدوا هذا الفيديو ان شاء الله نتمنى تكونوا او نتمنى انكم تكونوا تكونوا من المشتركين وتشتركوا بالضغط على زر الصابوني او سبسكرايب او اشتراك اللي كيكون في اسفل ديال الفيديو. وما تنساوش كذلك تفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد، فان شاء الله هناك المزيد. فغنخليكم هنايا وما تنساوش تخليوا لي طلباتكم وإلا بغيتوا بحال هاد الفيديوهات، وكذلك تشجيعاتكم بجيم. وكنقول لكم السلام عليكم في امان الله. كتوركوا عليها كديروا ازد، انا ديجا درت هذه، فكتحكموا في التوقيت ديالها. مثلا غتحركوها هكايا، مثلا ما بغيتوهاش تكون في البدايه، بغيتوها تكون غير في الوسط، فكتبقاو تحركوا هادو. وديك الشرطه الزرقاء تما فين كاينه الموسيقى. فغنوريكم مثلا شويه بحال هكا شي مقطع صغير. ما عرفتش كتسمع الصوت ولا لا، راه سمعتو غير شويه. كما كتشوفوا واي حاجه درناها لابد ما نديرو اوكي باش تسجل عندنا. فكنظن كاين عاوتاني فورما ديال 3 فيديو كما اللي بغيتوها، كتبقاو توركوا على هاد الجوي كما كتشوفوا الفورما اللي بغيتو. و كنظن غنكتفي بهذا الشيء. فإلا كنتو كيهمكم بحال هاد المواضيع ولا في هاد لابليكاسيون بالضبط نوريكم كيفاش تخدموا المونتاج ديالكم، فمرحبا قولوها لي في لي كومونتير ديالكم، وان شاء الله غنوريكم ادق التفاصيل، وانكم تصنعوا ديروا العنوان ديال القناه ديالكم في تحت ديال الفيديو، ولا طلعوا شي صوره ملي ديروا المقدمه ديالكم. مثلا كانكم صوبتوا شي شهيوه وبغي كنتوا كتقدموها في المراحل الاولى، الا بغيتوا تدخلوا الصوره ديالها فبامكانكم ديروا ديك القضيه. فالمزيد فان شاء الله الى ان هذا الفيديو اعجبكم. وما تنساوش اذا كنتوا اول مره كتشوفوه ضغطوا على صابوني او سبسكرايب او اشتراك وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد. فكنوعدكم ان شاء الله هناك المزيد، وبقاو في التتبع ديالنا. فإلى هنا كتنتهي هذا الفيديو. كنقول لكم تهلاو ليا فراسكم، والسلام عليكم ورحمة الله.